ارفاديس جابت لكم ثلاثة الكاميرات الاكثر مبيعا، ماشي غير في المغرب بل في العالم كامل. وهذه احصائيات ديال مواقع عالمية بحال علي اكسبريس، تيمو وعلي بابا. وسبب الاقبال الكبير على الموديلات ديال ارفاديس هو الجودة الاوروبية اللي كتوفر لكم والثمن المناسب اللي في متناول الجميع. هذه موكا الغنية عن التعريف اللي فيها جوج عدسات، وحده كتبقى fixe وحده كدور 360 وفيها نظام التتبع. وهذه موكا برو ماكس اللي باش حسن من موكا العادية بعدسه ديال ال zoom حقيقي، كتزومي حتى ل 10 المرات، يعني تقرب لك الصورة بوضوح. ولا بغيتي تحضي ثلاثة ديال الجهات في مرة واحدة، ارفاديس كتوفر لنا الموديل ديال ثلاثة ديال الكاميرات في كاميرا واحدة، كلهم كيدوروا 360 درجه، كيشدوا لك كاع الجهات باش ما تفلت لك حتى حاجة. والكاميرات ديال ارفاديس كاملين كيجيونا بجوج الواح ديال الطاقة الشمسية مع كل كاميرا، والضمان عام كامل وخدمه ما بعد البيع. يعني الناس ديال ارفاديس كيبقاو معاك من بعد ما تشري الكاميرا ديالك على تواصل الا احتاجيتي اي حاجة بخصوص الكاميرا. والا بغيتي واحد من هاد الموديلات دوز الطلب ديالك اسفل الفيديو على الرابط، ولا تواصل معنا على رقم الهاتف، او لا تجي للمقر ديالنا في الدار البيضاء البرنوسي بالضبط في حي القدس en face مع مدرسه الفلاح.